أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا المجلس الثاني في شرح كتاب علل الترمذي، العلل الصغير للترمذي. قال الإمام الترمذي هو محمد بن عيسى بن سورة بن موسى بن الضحاك، وقيل هو محمد بن عيسى بن يزيد بن سورة بن السكن، وهو الحافظ العلم الإمام البارع ابن عيسى السلمي الترمذي الضرير، مصنف الجامع وكتاب العلل الكبير وغير ذلك. ولد أعمى، قيل أنه ولد أعمى، والصحيح كما ذكر الإمام الذهبي أنه ضر في عينه بعد رحلته وكتابته للعلم. ولد رحمه الله تعالى سنة 210، وارتحل فسمع بخراسان والعراق والحرمين. قال رحمه الله تعالى: وقد بينا علة الحديثين جميعا. أشار هنا إلى الحديثين السابقين. فالحديث الأول الذي ذكرناه في الدرس الماضي، أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع من غير سفر ولا مطر، أن هذا معارض للأحاديث، أحاديث المواقيت، معارض لأحاديث المواقيت كما ذكر ذلك الإمام أحمد. ومع ذلك، بما أنه كان معارضا لبعض النصوص في مواقيت الصلاة، إلا أن بعض أهل العلم عملوا به كابن سيرين وأشهب المالكي رحمه الله تعالى. وأما الحديث الثاني الذي بين علته هو حديث قتل شارب الخمر بعد المرة الرابعة، فهو منسوخ كما ذكره الإمام البخاري رحمه الله تعالى. قال البخاري: وإنما كان هذا في أول الأمر ثم نسخ بعد. هكذا روى محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من شرب الخمر فاجلدوه، فإن عاد في الرابعة فاقتلوه. قال: ثم أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك برجل قد شرب الخمر في الرابعة فضربه ولم يقتله. وكذلك روى الزهري عن قبيصة عن ذؤيب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. قال: فرفع القتل وكانت رخصة، قال الترمذي: والعمل على هذا الحديث عند عامة أهل العلم، لا نعلم بينهم اختلافا في ذلك في القديم والحديث. وقد ذكر الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى في شرحه للعلل أن هناك عدة أحاديث ادعى بعض العلماء أنه لم يعمل بها، وقد وردت أحاديث أخر. قال: وقد وردت أحاديث أخر بعضها قد ادعى بعضهم أنه لم يعمل بها أيضا، يعني غير حديث الذي ذكرهما الإمام الترمذي. وقد ذكرنا
وقد ذكرها الإمام ابن رجب فقال منها حديث من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضأ. قال الإمام الخطابي رحمه الله تعالى: لا أعلم أحدا من العلماء قال بوجوب ذلك. وهذا الحديث جاء عند الترمذي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غسله الغسل ومن حمله الوضوء، يعني الميت. قال أبو عيسى: هذا حديث أبي هريرة حديث حسن، وقد روي هذا عن أبي هريرة موقوفا، وقد اختلف أهل العلم في الذي يغسل الميت، فقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم: إذا غسل ميتا فعليه الغسل، وقال بعضهم عليه الوضوء. وقال مالك بن أنس: أستحب الغسل لمن غسل الميت ولا أرى ذلك واجبا. وهكذا قال الإمام الشافعي وقال أحمد: من غسل ميتا أرجو أن لا يجب عليه الغسل، وأما الوضوء فأقل ما قيل فيه. وقال إسحاق: لا بد من الوضوء. وقد روي عن عبد الله بن المبارك أنه قال: لا يغتسل ولا يتوضأ من غسل الميت، لا يغتسل ولا يتوضأ من غسل الميت. ومن هذه الأحاديث التي ذكرها الإمام ابن رجب قال: ومنها حديث أنه صلى الله عليه وسلم توضأ ثلاثا، وقال: من زاد على هذا أو نقص فقد أساء وظلم. وقد ذكر مسلم الإجماع على خلافه. فهذا الحديث قد جاء عند أبي داود رحمه الله تعالى من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف الطهور؟ فدعا بماء في إناء فغسل كفيه ثلاثا، ثم غسل وجهه ثلاثا، ثم غسل ذراعيه ثلاثا، ثم مسح برأسه وأدخل إصبعيه السباحتين في أذنيه، ومسح بإبهاميه على ظاهر أذنيه، وبالمسبحتين باطن أذنيه، ثم غسل رجليه ثلاثا، ثم قال: هكذا الوضوء، فمن زاد على هذا أو نقص فقد ساء وظلم، أو فقد ظلم وأساء. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: هذا حديث حسن صحيح دون قوله أو نقص، فإنه شاذ. نعم. ومن هذه الأحاديث التي ذكرها الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى التيمم إلى المناكب والآباط. فقد قال إسحاق بن إبراهيم بن مخلد الحنظلي: حديث عمار في التيمم للوجه والكفين هو حديث حسن صحيح. وحديث عمار تيممنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المناكب والآباط ليس هو بمخالف لحديث الوجه والكفين، لأن عمار لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بذلك، وإنما قال: فعلنا كذا وكذا. فلما سأل النبي صلى الله عليه وسلم أمره بالوجه والكفين، فانتهى عمار إلى ما علمه النبي صلى الله عليه وسلم من غسل من مسح الوجه والكفين في حال التيمم. وكذلك من الأحاديث التي ذكرها الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى التيمم إلى نصف الذراعين. جاء في سنن أبي داود
قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر أخبرنا شعبة عن سلمة عن در عن ابن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه عن عمار بهذه القصة فقال إنما كان في قصة التيمم، فقال إنما كان يكفيك، وضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده إلى الأرض ثم نفخ فيها ومسح بها وجهه وكفيه. شك سلمة وقال لا أدري فيه إلى المرفقين يعني أو إلى الكفين. وجاء الحديث كذلك عن علي بن سهل الرملي حدثنا حجاج الأعور حدثني شعبة بإسناده قال ثم نفخ فيها ومسح بها وجهه وكفيه إلى المرفقين أو إلى الذراعين. قال شعبة كان سلمة يقول الكفين والوجه والذراعين، فقال له منصور ذات يوم انظر ما تقول، فإنه لا يذكر الذراعين غيرك، فإنه لا يذكر الذراعين أحد غيرك. وجاء كذلك عند أبي داود من حديث محمد بن كثير العبدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن أبي مالك عن عبد الرحمن بن أبزة قال كنت عند عمر فجاء رجل فقال إنا نكون بالمكان الشهر والشهرين، فقال عمر أما أنا فلم أكن أصلي حتى أجد الماء، فقال عمار يا أمير المؤمنين أما تذكر إذ كنت أنا وأنت في الإبل فأصابتنا جنابة، فأما أنا فتمعكت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك فقال إنما كان يكفيك أن تقول هكذا وضرب بيديه إلى الأرض ثم نفخهما ثم مسح بهما وجهه ويديه إلى نصف الذراع. فقال عمر يا عمار اتق الله، فقال يا أمير المؤمنين إن شئت والله لم أذكره أبدا. فقال عمر كلا والله لنولينك من ذلك ما توليت. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى هذا حديث صحيح إلا قوله إلى نصف الذراع فإنه شاذ، وقد جاء هذه الرواية في شرح معاني الآثار كذلك، وقال فيه فمسح بهما وجهه ويديه إلى نصف الذراع. نعم. وقد ذكر الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى أحاديث أخرى غير هذه معلولة وبعضها غريبة ومنها منسوخة وغير ذلك، قد أورد في كتابه شرح العلل. وقد ذكر أيضا ابن رجب أحاديث أخرى أدعى البعض ترك العمل بها. نعم. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى وما ذكرنا في هذا الكتاب. الآن تطرق الإمام الترمذي رحمه الله تعالى إلى موضوع آخر، وهو أقوال الفقهاء التي أوردها في السنن أو الجامع. ذكر الإمام الترمذي في الجامع أو ما يسمى سنن الترمذي مذاهب كثير من فقهاء أهل الحديث المشهورين كالإمام سفيان الثوري، وهذا كان لديه مذهب، وعبد الله بن المبارك ومالك بن أنس والشافعي وأحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه، وذكر فيه كثيرا من علل الحديث والتواريخ والتراجم، ولم يذكر الأسانيد إلى الفقهاء وإلى أصحاب العلل والتواريخ،
فذكر هنا أسانيد مجملة، وإن كان لم يحصل بها الوقوف على حقيقة أسانيده، حيث ذكر أن بعضه عن فلان وبعضه عن فلان، ولم يبين ذلك البعض. نعم. فقال رحمه الله تعالى: فما كان من قول سفيان الثوري. نعم، فسفيان الثوري هو سفيان ابن سعيد بن مسروق الثوري، وهو شيخ الإسلام، إمام الحفاظ، سيد العلماء العاملين في زمانه، أبو عبد الله الثوري الكوفي المجتهد رحمه الله تعالى. ولد سنة 97 ومات، ولد سنة 97 ومات سنة 26 و100 126 رحمه الله تعالى. فهذا الإمام قال فهذا الإمام كان لديه مذهب. قال الترمذي: فما كان من قول سفيان الثوري في المسائل الفقهية فأكثره ما حدثنا به محمد بن عثمان الكوفي، حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان. نعم. قال: ومنه ما حدثني به أبو الفضل مكتوم بن العباس الترمذي، حدثنا محمد بن يوسف الفريابي عن سفيان الثوري. ففي أقوال الإمام سفيان الثوري ذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى أنه يسند إليه بإسنادين. فما كان من كلام الإمام الثوري في كتاب السنن فهو بهذين الإسنادين. قال: وما كان من قول مالك بن أنس. الآن ذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى أسانيده إلى الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة. ومالك بن أنس ابن مالك المدني هو شيخ الإسلام، حجة الأمة، إمام دار الهجرة، أبو عبد الله مالك ابن أنس ابن مالك ابن أبي عامر. ولد في 93 وتوفي في 179 رحمه الله تعالى. قالت: فأكثره ما حدثنا به إسحاق بن موسى الأنصاري، حدثنا معا بن عيسى القزاز عن مالك بن أنس، وما كان فيه من أبواب الصوم. يعني الآن في أقوال الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى بعضها يختلف الأسانيد. قال: ما كان من أبواب الصوم فأخبرنا به أبو مصعب المدني وهو الزهري عن مالك بن أنس. ومنه ما أخبرنا به موسى بن حزام قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك بن أنس. ففي بعض أقوال العلماء لم يميز الإمام الترمذي رحمه الله تعالى بأي إسناد أتى بقول هذا الإمام. وقال رحمه الله تعالى: وما كان فيه من قول ابن المبارك هو عبد الله بن المبارك بن واضح الحنظلي، الإمام شيخ الإسلام، عالم زمانه وأمير الأتقياء في وقته. ولد في سنة 18 و100 118 فطلب العلم وهو ابن 20 سنة، وتوفي في 181 رحمه الله تعالى. قال: فهو ما حدثنا به، يعني ما كان من قول ابن المبارك يرويه. قال: فهو ما حدثنا به
أحمد بن عبد الأعلى عن أصحاب ابن المبارك عن ابن المبارك، ومنه ما روي عن ابن وهب محمد بن مزاحم عن ابن المبارك، ومنه ما روي عن علي بن الحسن عن عبد الله، ومنه ما روي عن عبدان عن سفيان بن عبد الملك عن ابن المبارك، ومنه ما روي عن حبان بن موسى عن ابن المبارك، وله رجال مسمون سوى من ذكرنا عن ابن المبارك. فهذه الأسانيد هي التي يروي الإمام الترمذي أقوال ابن المبارك رحمه الله تعالى. قال: وما كان فيه من قول الإمام الشافعي، وما كان فيه من قول الشافعي. الإمام الشافعي هو الإمام محمد بن إدريس ابن العباس بن عثمان بن شافع بن السائب بن عبيد بن عبد يزيد بن هشام، وهو الإمام عالم العصر ناصر الحديث فقيه الملة أبو عبد الله القرشي، ثم المطلب الشافعي المكي، المولود في سنة 150 والمتوفي في 204 رحمه الله تعالى. قال الترمذي: فأكثره ما أخبرنا به الحسن ابن محمد الزعفراني عن الشافعي، وما كان من الوضوء والصلاة فحدثنا به الوليد المكي. يعني هؤلاء للإمام الشافعي كذا له عدة أسانيد للإمام الشافعي. قال: وما كان من الوضوء والصلاة فحدثنا به أبو الوليد المكي عن الشافعي، ومنه ما حدثنا به أبو إسماعيل الترمذي حدثنا يوسف بن يحيى القرشي البويطي عن الشافعي، وذكر منه أشياء عن الربيع عن الشافعي، وقد أجاز لنا الربيع ذلك وكتب به إلينا. وقال رحمه الله تعالى: وأما ما كان من أقوال الإمام أحمد، أقوال أحمد بن حنبل، فالإمام أحمد بن حنبل هو أحمد بن حنبل أبو عبد الله، وهو الإمام حقا وشيخ الإسلام صدقا، أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل بن هلال الشيباني المروزي ثم البغدادي أحد الأعلام، ولد في 164 وتوفي في 241 رحمه الله تعالى. قال: وما كان من قول أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه، وينطق إسحاق بن راهويه، إسحاق بن إبراهيم بن راهويه كما يقول ذلك بعض أهل الحديث، وبعضهم يطلقون عليه إسحاق بن إبراهيم بن راهويه. فهو الإمام أبو يعقوب الإمام الكبير شيخ المشرق سيد الحفاظ أبو يعقوب، ولد في 166 وتوفي في 238 رحمه الله تعالى. فيروي الترمذي رحمه الله تعالى أقوال أحمد وإسحاق. قال: فإسناده قال: ما أخبرنا به إسحاق ابن منصور عن أحمد وإسحاق إلا ما في أبواب الحج والديات والحدود، فإني لم أسمعه من إسحاق بن منصور. قال: وأخبرني به موسى الأصم عن إسحاق بن منصور عن أحمد وإسحاق. وبعض كلام إسحاق بن إبراهيم أخبرنا به محمد بن أفلح عن إسحاق، وقد بينا هذا على وجهه في الكتاب الذي فيه الموقوف. أشار الإمام رحمه الله تعالى إلى كتاب آخر له جمع فيه الموقوفات والآثار مذكور بالأسانيد كما ذكر ذلك بعض أهل العلم. قال رحمه الله تعالى: وما كان فيه من ذكر العلل في الأحاديث والرجال والتاريخ فهو ما استخرجته من كتب التاريخ، وأكثر ذلك ما ناظرت به محمد بن إسماعيل. نعم. فالإمام الترمذي رحمه الله تعالى
أورد في كتابه السنن شيء من التاريخ والعلل والأسماء ونحو ذلك، فقد ذكر أن أكثر كلامه فيه استخراجه من كتاب تاريخ الإمام البخاري. وللإمام البخاري رحمه الله تعالى عدة كتب في التاريخ، منها الصغير والأوسط والكبير. وكتاب البخاري رحمه الله تعالى وعله الأوسط هو كتاب جليل لم يسبق مثله رحمه الله تعالى، وهو جامع لذلك كله، جامع للتاريخ. فلما وقف عليه أبو زرعة وأبو حاتم الرازيان رحمهم الله تعالى صنفا على منواله كتاب الجرح والتعديل، وذكر فيه الأسماء فقط، وذكروا على ما زاد الإمام البخاري أشياء من الجرح والتعديل. وكذلك صنفوا كتاب العلل، أفردوا فيه العلل. قال رحمه الله تعالى، قال ومنه أي من كتابه في سنن الترمذي، قال فمنه ما ناظرت، يعني من العلل والتواريخ وغير ذلك، ما ناظرت به عبد الله بن عبد الرحمن. نعم، فالإمام البخاري رحمه الله تعالى ومحمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة، وهو جبل الحفظ وإمام الدنيا وفقيه الإسلام، وعنده من فقه الحديث، وهو الإمام صاحب الصحيح والتاريخ. ولد في 194 وتوفي في 256. وكثير ما يذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في كتاب العلل الكبير أقوال الإمام البخاري رحمه الله تعالى. وأما الإمام الدارمي رحمه الله تعالى هو عبد الله ابن عبد الرحمن ابن الفضل الدارمي، الإمام أحد الأعلام، أبو محمد التميمي، صاحب المسند ويقال له السنن، المولود ب181 وتوفي في 255. قال فمنه ما ناظرت عبد الله بن عبد الرحمن أي الدارمي وأبا زرعة هو الإمام أبو زرع الرازي، الإمام سيد الحفاظ محدث الري رحمه الله تعالى، المولود في عام 200 هجريا والمتوفي في 264. فهذين الإمامين اللذان أخذ منهما الإمام الترمذي، أخذ منهما العلل والتاريخ وغير ذلك، ولكن أكثر من نقل عن الإمام البخاري رحمه الله تعالى. قال وأكثر ذلك عن محمد، يعني أكثر ما نقل عن الإمام محمد البخاري رحمه الله تعالى، وأقل شيء فيه عن عبد الله الدارمي وأبي زرعة. وقال ولم أرى أحدا بالعراق ولا بخراسان في معنى العلل والتاريخ ومعرفة الأسانيد كبيرا. قال ولم أرى أحدا بالعراق ولا بخراسان في معنى العلل والتاريخ ومعرفة الأسانيد كبير أحد أعلم من الإمام البخاري رحمه الله تعالى. فهذا شرف للإمام البخاري رحمه الله تعالى. ولذلك الإمام البخاري هو إمام أهل الدنيا وإمام العلل وإمام الحفاظ رحمه الله تعالى. ولذلك عندما ذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى
أنه لم ير بخراسان ولا بالعراق أحدا أفضل وأجل من الإمام البخاري، مع أن الإمام الترمذي لاقى أبو زرعة وعبد الله بن عبد الرحمن الدارمي وذاكرهما، ولكن أكثر علمه في ذلك كان مستفاد من الإمام البخاري، وكلامه صحيح وصريح في تفضيل الإمام البخاري رحمه الله تعالى على أبي زرع الرازي وعلى الدارمي. ومن الرازي ومن الدارمي هما الإمامان الجليلان القدر في زمانهما. وقد صنف في هذا العلم كتب كثيرة غير مرتبة كترتيب البخاري وأبي حاتم وأبي زرع الرازي، منها منقول عن يحيى بن سعيد القطان في التاريخ والعلل، نقل عن يحيى القطان، ومنها عن علي بن المديني وعن ابن معين، ومنها عن أحمد بن حنبل. وقد رتب أبو بكر الخلال العلل المنقولة عن أحمد على الأبواب والفقه وأفردها، ولذلك فالله سبحانه وتعالى قد خص أهل العلم بمزيدا من الفضل، وخاصة أهل الحديث. وقد قال أبو عبد الله بن مندى الحافظ: إنما خص الله بمعرفة الأخبار نفرا يسيرا من كثير ممن يدعي علم الحديث، فأما سائر الناس ممن يدعي كثرة كتابة الحديث أو متفقه في علم الشافعي وأبي حنيفة أو متبع لكلام الحارث المحاسبي والجنيد وذي النون وأهل الخواطر، فليس لهم أن يتكلموا في شيء من علم الحديث إلا من أخذه عن أهله وأهل المعرفة به فحينئذ يتكلم بمعرفة. فنسأل من الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.